السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشوفكم دايما بخير وعلى خير وبكل خير يا رب، اللهم آمين. مع الأجواء الممطرة والجو الجميل، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمدنا بواسع رحمته، وأن يتقبل منا يا رب صالح أعمالنا. كان النبي صلى الله عليه وسلم يستقبل المطر ويقول حديث عهد بالله، يقول حديث عهد بالله، ويمسح به بالمطر عليه، فهو إن شاء الله شفاء من كل داء بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل الله العظيم لي ولكم أن يجعلني ويجعلكم من الذاكرين الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أذكركم وأذكر نفسي دايما دايما بذكر الله سبحانه وتعالى، لأن الأذكار بس مش فايدة في الحسنات وفي الأجور والارتفاع والارتقاء في أعلى مراتب الجنة عند رب العالمين، بل في الدنيا كمان مع حسن الخلق. وطبعا مفيش أحسن من كده مرتبة، لا ده كمان على المستوى الصحي. على المستوى الصحي وجدوا وحللوا كده إن حركة اللسان مع سقف أو الحلق، اللسان لما يضرب في سقف الحلق كده في الزور من فوق كده، في الحلق من فوق، بينشط الغدد الكبيرة في الجسم، بينشط الغدة النخامية والغدة فوق الكظرية، فبينشط جهاز المناعة جدا، فبيقوي جسمك، فبتحافظ على مناعتك وبتكون أكتر قوة ضد مقاومة الأمراض. أسأل الله العظيم لي ولكم الشفاء والصحة والعافية. دمتم بخير وفي حفظ الله. مع السلامة.